السلام عليكم، نهاركم مبروك، صباح الخير عليكم. يلا كنت كنشوف par فيسبوك وشفت بعض les pages تيشوفوا ريافه هازين drapeau ديال الريف، تيكتبوا بان ها اللي ما بغيناش وهذا راه تيخدموا لمصالحهم الخاصة وباغي التفرقة. حنا ما بغينا لا تفرقه لا والو، حنا بغينا الشعب يعيش بسلام وبدون قمع وبدون حقره، وبغينا نعيشوا كإخوة وحنا خوت الحمد لله. وشكرا للمغاربة اللي تضامنوا مع الريافه، وحنا راه يد وحده وما بغينا لا جمهورية لا تفرقه لا حتى شي حاجة. هذا message ديالو وبغيتو يوصل. ودوك les pages اللي تي partager لينا داكشي، الا كنتو تبعيتو رخاص ما نعرف، اما باش تقولوا لنا راه يعني ما بغيناش وتخليو الشعب المغربي يشك، راه هذا ماشي حق. وراه بسببكم الناس كتموت، بسببكم مشى محسن، بسببكم مشات امي فاطمة او عفوا امي فتيحه، بسببكم مشاو بزاف ديال الناس. لهذا كفانا استحمارا للشعب. الناس فاقوا وعاقوا وعاو وحلوا عينيهم. السلام عليكم.